على اليمين. شنو اليمين تاع امك هذه؟ يمين قلبتني اليمين، لا حشمت تقول ما ولا واش تحوس؟ هذا وين كنت عند الطبيب، اعطاني l'ordonnance وكتبني من تحت plus زوج طرف اللحم طريين زبده. هاني شريتهم عند الجزار وراح نخبيهم في الفريجيدير، العشية نقليهم تعشى بهم. هاني مريض خي، على بالك المريض لازم ياكل لحم. عندك ياكلوهم ولادك، خيت لا حب لا ما يشاوروا. اللهم فاشهد فاني بلغت. يا روح برك نندبوا عليهم. ايه يا اخي ما يا اخي. هاني جيعان اما ما نعرف واش رايحة ديري لنا العشاء. والله ما درت حاجة بنتي اليوم، هاي كان شوية كسره congelée وزوج طرف اللحم في الفريجيدار، قليهم وكلي وخلاص، وزيدي طيبي معاك شوية السينوجه. ها ايه راني جيعان راني جيعان، طيبي لي معاك. الحمد لله يا ربي هاني شبعت اما. الحمد لله الحمد لله، وسينوجه شبع وليدي، شبعت ماما. ايه الحمد لله. السلام عليكم. ريحة القليان اما ما تقوليليش قلاوه. والله غير عطاوها الحس وليدي. دوك نعطيهم الحس انا ثاني.